السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة من أخبار إيطاليا. الحلقة ديال 11 في شهر 11 اليوم إن شاء الله غنطرقوا للعديد من المواضيع اللي مهمة، من بينها الاتحاد الأوروبي يشتري 300 مليون جلبة. غنهضروا على إلا جلبة شراو، شحال جات من جلبة لإيطاليا، وكذلك الرئيس اللجنة التقنية والعلمية على الجلبات اجمالا قال امتى غيوصلوا لايطاليا، وكذلك المستشار ديال وزير الصحه. يعني هذا الموضوع ديال الجلبات دويت عليه بواحد الطريقه يا اخوان، دوين على بزاف النقاط، سامعوا ليه راه مهم جدا. كذلك غنهضروا على تمديد الرخص القياده، يعني البيرمي راه زادوا فيه، الفوليو روز راه زادوا فيه. غنهضروا على المخاوف ديال المدارس اللي كتعلم القياده هنا في ايطاليا، اشنو المخاوف ديالها وشنو النداء اللي دارت الحكومه الايطاليه. غنهضروا على التمديد اللي كاين في وثائق اخرى، وفي نفس الوقت غنهضروا على البحث. هذا راه واحد الخبر اللي ربما ماشي غنطبق معكم ولا شي حاجه، ولكن سمعت اليوم في الراديو، جيت للمنزل يا اخوان، عمقت البحث، لقيت بلا انه فعلا بصح، وغادي نشروا لكم البحث عن 1700 عامل في النقل، يعني الشيفور يا اخوان بخلاصه العباره الكورييري. وفي نفس الوقت غنتكلموا على حوالي 33 الف حاله في ايطاليا. ايطاليا اليوم كتفوت الحاجز ديال المليون حاله اصابه منذ بدايه الوباء في ايطاليا. في نفس الوقت غنتكلموا على المغرب واوروبا، وما نسانيش انني نذكركم انه الهضره اللي قال كونتي على الهضره اللي كانت كدور البارح في الصحف الايطاليه، جميع الصحف كانت كتكلم على حجر صحي من هنا ل 15 شهر 11. كونتي اليوم كاين في هذا الامر، ولكن كاين ما يزقل في هذا الموضوع ديال القرارات اللي غتاخذ الحكومه الايطاليه في قادم الايام. لذلك يا اخوان، قبل ما نبدا كنبغي نشكر جميع الناس اللي كتفاعل مع الفيديوهات بلايك وبالتعاليق، والناس اللي ما مشتركاش في القناه اشتركوا يا اخوان باش تبقاو توصلوا بجديد اخبار ايطاليا ان شاء الله. اول حاجه غنبداو بها اليوم يا اخوان هو واحد الخبر ربما ينفع بزاف الناس اللي كتقلب وكتبحث على العمل. هذا الخبر يا اخوان تصنت ليه اليوم، كان تقال في الراديو في واحد البرنامج اقتصادي. لذلك كانوا كيتكلموا على انه غيطلع الطلب على بزاف ديال المنتجات، منها خضر فواكه وداك الشيء اللي يعني كيتكونسوما بزاف في الفتره ديال النطالي وفي البرد. وكذلك تكلموا على انه هذا الوباء خلى بزاف المناطق كيكون فيها نيغوتسيوات ساده، لذلك ولات الناس كتشري من الانترنت. هذا الشيء اللي كثر الطلب على اللوجيستيكا، يعني الناس اللي خدامه في الماغازين والناس اللي خدامه في الكوريير، يعني كتوصل المنتجات اللي كيشريوها الناس عبر الانترنت حتى للمنازل ديال الناس. لذلك يا اخوان على حساب جي جروب، وصراحه انا راه مشيت بحثت عليها، ولولا انني ما بانش لي بلا انه راه تقدر تنفع بزاف ما كنتش غنقولها لكم. جي جروب كتكتب هكا يا اخوان، اللي بغى يدخل الموقع يقلب فيه. جي جروب هي شركه ودارت بالغ في الراديو كتقول بلا انه حاليا حيت كاين نطالي قريب كيكثر فيه الكونسوم، وحيت كاين يعني هذا الحجر الصحي، كاين طالب على 1500 شخص في السوبر مارشيات يخدموا كجزاره، يخدموا كناس اللي تخدم في غاسترونوميه، ناس اللي تخدم يعني في لورتوفروت، يعني في الخضر والفواكه في السوبر مارشيات. هذه حاجه. ثاني حاجه اللي تقدر تهم بزاف الناس اللي كتعلق باللوجيستيكا باغي 1700 شخص بطبيعه الحال يا اخوان في ايطاليا كامله. البحث الاول درته مثلا في براتو، وطلع لي فعلا انه كاين مثلا في براتو كيقلبوا على 30 ماغازينياري، 30 شخص اللي كيخدم في ماغازينياري في كالينزانو. الناس اللي قريبه من فيرنس راه عارفه كالينزانو فين هو، راه محاد مع فيرنس ومحسوب على البلديه ديال فيرنس، كيف ما كتشوفوا معايا راه في البروفينشا ديال فيرنس يا اخوان. لذلك يا اخوان امازون اللي كاينه في كالينزانو كتقلب على 30 شخص، كتدخل كتقيد هنا، كدير كانديداتي وكتدخل تقيد يا اخوان، كتكليكي هنايا، كتمشي دير الايميل ديالك وكتقيد وكدير السي في ديالك وكدير الطلب. في حين انه من درت مثلا ميلانو هذا الشيء طلع يا اخوان مني كتهبط شويه كتلقى بزاف د الحوايج اللي ربما يهموكم، بحال اديتو الكونفينسيونامينتو باكيتي دي ناتالي، كتلقى مثلا اوتيستي باتيتي تشيكوتشي، يعني الناس اللي كتسوق الرموكات، اوتيستا كومباتيتي تشيكوتشي، هنا باغي الواحد، هنا باغي الربعه، هنا باغي الدرايفر يعني سائق 10. يعني كاين بزاف الخدامي يا اخوان اللي متعلقه بهذا الشيء ديال اللوجيستيك. هنا ثاني كوندوشينتي، يعني كاين الخدامي. ندخلوا لهذا الموقع وراه كاين بزاف المواقع يا اخوان، راه الواحد يقدر يلقى الخدمه حتى في سوبيدو بونتويت، يعني انا شخصيا لقيتها في سوبيدو بونتويت. لذلك يا اخوان ماشي زعما كاين غنقول لكم غتدخلوا لهذا الموقع وغتلقاو خدمه، ولكن على الاقل لقيت كيفاش نساعد بعض الناس اللي كتقلب على خدمه، ولا غير واحد لقى الخدمه بهذا الموقع، راه الحمد لله. يعني تحركوا ترزقوا، الواحد يدير اللي عليه والله يسهل على الجميع يا اخوان. فيما يخص اخوان البيرمي والفوليو روزا، الناس اللي كدوز في الباتنت، كاين السؤال بزاف واش باقين، واش غيبقاو لحد الساعه. الجديد اللي كاين هو انه كاين تمديد بواحد المرسوم ديال القانون اللي هو رسميا كيتمدد الفوليو روزا والباتنت اللي سكاداو يا اخوان، واللي غيسكاديو في الايام والاسابيع القادمه. غتمدد السكادينسا من التاريخ ديال السكادينسا اللي عندكم في الوراق حتى ل 30 في شهر 4 ديال العام الجاي.
هادشي بطبيعه الحال يا اخوان راه كنتكلموا على اشياء اللي هي رسميه. في نفس الوقت يا اخوان الدي بي تي ام القانون اللي دارت الحكومه الاخر كيسمح انه يداروا الامتحانات ديال البيرمي. صراحه كاين تخوف من الكونفدراليه ديال سكولا كويدا ديال مدارس التعلم السياقه يا اخوان. علاش كيتخوفوا انهم، وهذا الشيء راه ديجا وقع في بعض الجهات يا اخوان، انه على حساب هذه المناطق الحمراء اللي كاينه بعض الجهات بدات تسد وتمنع من انه يدار الامتحانات ديال البيرمي، منهم الكالابريا يا اخوان اللي هي حبسات الامتحانات لا التيوريكا يعني ديال الامتحانات ديال الاسئله لا الامتحانات ديال السوغان يا اخوان. العديد ديال المقالات كتكلم على انه الكونفدراليه ديال سيارات التعليم يا اخوان كتقول بلا انه الا كانت الدوله باغا تحبس يعني الامتحانات على الاقل تخليهم خدامين الامتحانات اللي هما هي اسئله وتخليهم خدامين في البيرمي الا سي والدي. على الاقل هادو ما كاينش فيهم واحد المشكل ديال التقارب، يعني التباعد الاجتماعي مضمون في هذه الامتحانات يا اخوان ديال الموتور ديال السي وديال الدي. فيما يخص البيرمي بي كيكون راكب معاك يعني السيد اللي كان كيعلمك والسيد اللي كيدير لك الامتحان، كتكون المساله شويه صعيبه باش تكون التباعد الاجتماعي. لذلك الكونفدراليه على الاقل كطالب هذه الامتحانات يبقاو لحد الساعه يا اخوان. الجديد اللي كاين هو انه الا ما قدرتوش يعني ولا بغيتوا انكم تعطلوا حتى تفوت هذه الازمه الصحيه، ممكن انكم تعطلوا حيت السكادينسا تاجلت حتى 30 في شهر 4. بطبيعه الحال نفس الامر يا اخوان كيتعلق بالكارطه ديدنتيتا. الناس اللي غتسكاديني بالكارطه ديدنتيتا في الايام القليله القادمه تبقى خدام بها وراها دايزه حتى 30 في شهر 4 ديال 2021. بطبيعه الحال ما تقدرش تسافر بها. الناس اللي عندهم الجنسيه راه ممكن انك تسافر غير بالكارطه ديدنتيتا. لهاد الساعه الا كانت مسكا ديالك ما تقدرش تسافر بها. هذا هو اللي كاين حاليا يا اخوان. حاجه اخرى اللي مهمه بزاف البرميسو ديال السجورنو، كلشي الدوكومنتي يا اخوان الباسبورات الكارطه ديدنتيتا وداكشي اجلوه. جاو حتى البرميسو ديال السيجورنو ما اجلوش. علاش؟ حيت المهاجر الضعيف اللي ما كيصوتش خاصو يبقى يخلص الضريبه ديال البرميسو ديال السجورنو باش يجدو. لذلك الا كان غيسكادي لك البرميسو ديال السجورنو سيس جدو، راه الكويستورات مفتوحين. هذا الشيء اللي كتقول لك الحكومه. بطبيعه الحال حاجه اخرى اللي هي عندها علاقه يا اخوان بالبيرميات وبالسيارات هو انه ابتداء من 15، وهذا الشيء كنقولوا للناس اللي عندهم يعني الطوموبيلات، ابتداء من 15 في شهر 11 يا اخوان يعني كنتكلموا على من هنا 4 ايام غيدخل لوبليغو ديال انه يكون عندك يا بنوات ديال الثلج يا انه يكون عندك لي كاتيني بورد، يكون عندك السناسل ديال الثلج في الطوموبيل. علاش؟ حيت في المناطق اللي غتلقاو فيها هذا الكارطيلو يا اخوان الالزاميه ديال انه يكون عندك البنوات ديال الثلج ولا يكون عندك الكاتيني بوردو، الا لقيت هذا الكارطيلو حبسوك البوليس وما لقاوش عندك البنوات ديال الثلج وما لقاوش عندك لي كاتيني، هذا هو المشكل. النصيحه هو انه المناطق اللي كتكون فيها الثلج بزاف ولا كدوز من شي منطقه اللي فيها هذا الكارطيلو حاول تشري على الاقل سلاسل ديال الثلج ولوحهم في الطوموبيل باش تروقفوك البوليس تجنب المولطه. والمولطه راها غاليه يا اخوان، راه كتبدا من 40 اورو حتى 300 اورو. بخلاصه العباره كاين شي مناطق اللي غيكون فيهم الالزاميه، المناطق اللي فيها الالزاميه هي اللي فيها هذا الكارطيلو. الا كانش هذا الكارطيلو الا كنتي في الجال وما كيطيح لا تجلد حتى شي حاجه دير براسك بحال ما سمعتيش هاد الاخبار. ولكن الا كنتي كتشوف هذا الكارطيلو مره وانت غادي للخدمه ولا في شي منطقه قريبه لك من الدار حاول دير السلسلات حيت كاين الخطر انك تاخذ المولطه. هذه غير نصيحه يا اخوان وانتم عارفين المصلحه ديالكم. فيما يخص اخوان الجديد ديال الجلبه ديال فايزر وبيونتك، بيونتك الشركه اللي كيف ما قلنا المؤسسين هي المانيه والمؤسسين ديال هادو اصول تركيه. هاد الشركتين يعني اخوان تكلموا على انه الجلبه ديالهم راه عندها واحد النجاعه ديال 90%. يعني بخلاصه العباره وكيف ما شرحوها بعض الخبراء يا اخوان هو انه كل 100 شخص غيجلبوا كاين 90 واحد اللي هاد الجلبه غتكون عندها فعاله وغتحميهم، وواحد 10% واخا يجلبوا ما غدير لهم والو. بطبيعه الحال حتى شي واحد ما غيعرف راسو في اين نسبه كاين، ولكن في كلتا الحالتين يا اخوان دوك 10% راه غادي يحميوهم هذيك 90% ديال الناس الاخرين. علاش؟ حيت غادي تكون تشكلت عندنا حصانه القاطع او بما يعرف ليمونيتا دي جريدجي. لذلك يا اخوان هاد الجلبه كنتكلموا عليها حاليا راه هي اقرب جلبه تخرج للاسواق. لذلك الاتحاد الاوروبي راه ديجا المفوضيه ديال الاتحاد الاوروبي كتعلن انها دارت كونطرا يا اخوان مع هذه الشركه باش يشريو 200 مليون جلبه. بطبيعه الحال يا اخوان لوكاتيلي اللي هو المدير ديال المجلس الاعلى ديال الصحه هنا في ايطاليا البارح كان في واحد البرنامج عند ليلي جروبر في لا سيتي وقال بلا انه في منتصف ديال شهر 1 الجاي ان شاء الله غيكونوا عندنا الجرعات الاولى ديال هذه الجلبه وحتى ديال جلبات اخرين يا اخوان. ولكن كيف ما شرحنا في المغرب هذاك الشيء اللي غيدير المغرب وغيديروا دول اخرى غيديروا العالم كامل هو انه الجلبه ملي غتوجد في الاول ما غتوجدش واحد الكميات كبيره، واحد الكميات غتكون قليله. لذلك غتعطى للناس اللي هما خدامين في السبيطارات فرملين، الناس اللي خدامين في الامن البوليس فيجي اللي خدامين في الدرك، الناس اللي هما خدامين اساسيين معلمين، وناس اللي يعني اللي عندهم امراض مزمنه، وناس اللي عندها سن كبير. بطبيعه الحال اللي عنده امراض مزمنه راه واخا يكون في السن صغير راه غتعطاه الجلبه. حاجه اخرى اللي مهمه بزاف هو انه حاليا كيف ما قلنا الكونترا كتقول بلا انه
الاتحاد الاوروبي شرى 200 جلبه والكونترا كتقول بانه ممكن انهم يزيدوا واحد 100 مليون جلبه اخرى. بطبيعه الحال الاتحاد الاوروبي راه هذه هي الشركه الرابعه اللي كيدير معها الكونترا يا اخوان. علاش؟ حيت كيبغي يربح الوقت وكيبغي يدير الكونترات مع جميع الشركات اللي هي حاليا عندها الجلبه متقدمه، باش الوقيته اللي تخرج شي جلبه وتكون موجوده يكون في يد الاتحاد الاوروبي واحد السلاح ضد هذا الفيروس الخبيث. بطبيعه الحال يا اخوان كيفاش كتقسم؟ راه كيديروا ليها حساب صابون، يعني كيشوفوا كل بلاد شحال فيها ديال المواطنين وكيتقسم داكشي على حساب المواطنين. هاد 200 مليون جلبه جابت ايطاليا 13.51%، يعني 27 مليون جلبه غتجي للطاليان من هاد ال 200 اللي شراو. لذلك الشركات اللي حاليا الاتحاد الاوروبي داير معاهم الكونترا هما الاولى واللي هي كنعتبرها انا جلبه اوروبيه هي ديال استرازينيكا، واللي هي شاري منها المغرب 17 مليون جلبه. كنهضروا على سانوفي اللي هي شركه فرنسيه ولكن هذه راه كاينه في امريكا، الفرع ديال امريكا هو اللي كيصيفط هذه الجلبه. كاين جونسون اند جونسون اللي هي امريكيه يا اخوان. لذلك حاليا راه عندنا 4 الجلبات وكلهم ممتازين. كذلك يا اخوان حوايج اللي مهمين بزاف، وهذا الشيء راه غير الناس اللي متتبعين مزيان ديال الاخبار الايطاليه غيكونوا عاقلين عليه. راه تقريبا في شهر 8 يا اخوان ولا في اواخر ديال شهر 8 تكلمت لكم في واحد الفيديو على انه المشكل اللي غتكون عند الجلبات هو انها خاصها تحفظ في درجه ناقص 80. يعني تخيلوا معايا انتم هاد الجلبه راه صراحه هذا راه مشكل وكيتكلموا عليه حتى في الراديو، راه ماشي مشكل سهل، مشكل كبير جدا. راه هاد الجلبات غيجيو من امريكا، خاصهم يجيو وخاصهم يتخزنوا وخاص الترونسبور ديالهم يجي في ناقص 80 درجه. راه ما يمكنش لك انك تجيبهم في كاميو عادي، لا ناقص 80 يعني خاص يكون واحد درجه الحراره هابطه بزاف. حتى اللوقيته اللي غيبغيو يداروا للبنادم عاد ممكن لهم انهم يخرجوا من الثلاجه. بطبيعه الحال حاليا ايطاليا بغات تسبق الوقت، يعني ما بغاوش يجيو حتى لاخر لحظه وبداو يقولوا اجي كيفاش غنديروا بحال كيف ما متعودين يا اخوان. المدرسه خلاوها حتى لاخر لحظه، السبيطارات عاد بداو كيفكروا في الانعاش، الترونسبور ما داوهاش فيه اصلا. دابا لحد الان حبسوا المدرسه باش يقل الضغط على الترونسبور، يعني بزاف د الحوايج ايطاليا ما كتداش فيهم. ولكن هذا المشكل يا اخوان بدات تهضر عليه من دابا. حاليا راه تصايب واحد اللجنه يا اخوان فيها 15 خبير، الرئيس ديالها هو يا جاني ريتسا اللي هو المدير ديال الوقايه في وزاره الصحه، واللي حاليا هو اللي غادي يتكلف باللوجيستيكا، يعني بالنقل وبالترونسبور وبالتخزين هاد الجلبه. المشكل ديال هاد الجلب ماشي مشكل، ولكن الحاجه اللي هي مختلفه على الجلبات السابقه هذه ديال بيونتك، ماشي الجلبات كلهم يا اخوان، غير هاد النوع. هاد النوع فيه جوج ديال الجرعات، يعني غيعطيوك الاولى وخاصك تسنى واحد 3 الاسابيع من الاخرى من بعد عاد يعطيوك الثانيه. هنا ما ذاكرش شحال ديال الاسابيع، ولكن مواقع اخرى كتكلم على انه 3 السيمانات. علاش؟ حيت عنده واحد التقنيه جديده وتقنيه مبتكره وتقنيه اللي ما عمرها ما تستعملت، وكاين كلام على انها احسن تقنيه وامنها. لذلك يا اخوان هاد الساعه هذا هو المشكل اللي كاين عندهم، وعلى حساب ما قال والتر ريتشاردي وراه تعودت عليه يا اخوان، هذا هو الكونسولانتي هو المستشار ديال وزير الصحه، قال بلا انه هاد الجلبات حاليا غير انفو غتعطيهم الرخصه، الهيئه الصحيه في امريكا تعطيهم الرخصه باش يبداو يبيعوا، غادي يكونوا ديجا موجودين الجلبات باش يوصلوا لايطاليا. حيت حاليا راه كيف ما شرحنا هذا الشيء اخوان جايين 4 شهور ولا 5 شهور وانا كنشرح في هذه النقطه. الجلبات ديال الشركات المشهوره كاملين حاليا راه كيتم الانتاج ديالهم، يعني كيجربوا فيهم وكينتجوا فيهم. الا صدقت التجارب غادي يتفرقوا، ما صدقتش التجارب غيتم الاتلاف ديالهم. علاش كينتجوا فيهم دابايا؟ ماشي باش يربحوا الفلوس كيف ما كيظن بزاف الناس. حنا في حاله وبائيه صعيبه وعامل الوقت مهم جدا، حيت الانتاج ديال الجلبات كيتطلب وقت زمني طويل بزاف، ماشي بحال الادويه، ماشي بحال غديروا واحد القرص ديال الادويه، كيتطلب وقت طويل بزاف يا اخوان. لذلك هما بغاو يربحوا الوقت باش يبداو ينتجوا دابا في انتظار انه النتائج تكون مزيانه، باش يبداو يعطيو للناس والدول اللي محتاجه لهاد الجلبات باش نرجعوا للايام ديالنا العاديه ان شاء الله. لذلك هذا هو السبب علاش بداو كينتجوا. ما بغاوش يطيحوا في القالب انهم يبداو يجربوا ويبقاو مربعين يديهم حتى تقول لهم الهيئه الصحيه الجلبه ديالكم زوينه انا غنعطيكم الرخصه، ونتسناو واحد 6 شهور باش ينتجوا لنا الجلبات. لذلك يا اخوان هما حاليا راه كيحاولوا انهم يربحوا الوقت، وبطبيعه الحال يا اخوان راه جميع الشركات في العالم دارت هذه السياسه، وجميع دول العالم هي اللي كتمول يا اخوان هذا الانتاج. فيما يخص اخوان الحجر الصحي، كيتكلموا بزاف الصحافه الايطاليه كتكلم على حجر صحي خفيف سوفت، وكيف ما كتشوفوا معايا هنا فان بيج كتكتب لانه اون باسو فيرسون لوك داون، يعني خطوه الى اللوك داون، يعني خطوه اللي باقيه على الحجر الصحي. كذلك الكوريير دي لا سيرا يا اخوان كيتكلم على نفس الشيء، كيقول لوك داون خفيف يعني اللي تجارو هو الخطه ديال الحكومه. ريبوبليكا كتقول شيء معاكس، وبطبيعه الحال كتقول حتى هادشي كيقول حتى كونتي يا اخوان، وذكروا حتى الكوريير دي لا سيرا بانه كونتي كيقول حنا ما كنفكروش اننا نديروا شي لوك داون. العناوين تختلف ولكن المضمون راه واحد. بطبيعه الحال حاليا وعلى حساب يعني الارقام اللي كاينه حاليا يا اخوان هو انه في الزونا روسا يعني
المناطق اللي هما في لوك داون في حجر صحي راه هما لومبارديا، فاليدا اوستا، بيمونتي، كالابريا والالتو اديجي. في حين الجهات اللي هي في منطقه برتقاليه راها سيشيليا، بازيليكاتا، بوليا، ابروتسو، امبريا، توسكانا وليغوريا. 12 جهه على 21. وكيف ما كتقول لنا ريبوبليكا هو انه نهار الجمعه الجاي ان شاء الله غيتم الاعلان عن مناطق جديده في الوان جديده، يعني جهات اخرين غتبدل اللون ديالهم يا اخوان. شكون هما هاد الجهات؟ الجهات يا اخوان هما اللي تكلمنا عليهم البارح، الكامبانيا، ايميليا رومانيا، الفانيتو وفريولي فينيسا جوليا. يعني غنتكلموا يا اخوان في هاد الحاله على 16 جهه في 21، يعني 75% من الجهات الايطاليه غتكون في منطقه اللي هي ممنوع التنقل من بلديه الى اخرى، وفي نفس الوقت غيكون ممنوع التنقل من جهه الى اخرى. لذلك ديجا غندخلوا في واحد النوع من الحجر الصحي. على حسب ما تيقول الكوريير ديال السيره هو انه كاين انباء كتكلم على انه الحكومه باغا تعطي امكانيه للبلديات وللجهات انهم يفرضوا الحجر الصحي في بعض المدن اللي غيكون فيها بؤر وبائيه كثيره. وكاين كلام على انه ربما تفرض قيود على المحلات التجاريه في المناطق الحمراء، حيت كاين شي محلات تجاريه اخوان مازال فاتحين وباقي كل شيء يعني كتشوف شي فيديوهات وكتشوف شي صور بحال مواقع والو في المناطق الحمراء يا اخوان. لذلك ربما يتفرض عليهم شروط جديده، ولكن هذا الشيء اخوان كاين فيه كونتي شخصيا اليوم يا اخوان حتى في الصحافه، وقال بلا انه حاليا ما كيفكروش انهم يديروا قانون جديد. صراحه يا اخوان كثره المقالات كتخليك انك تلف شويه، ولكن حاليا غنتسناو نهار الجمعه. الكورير ديال السيره كيتكلم على نهار 15 يعني نهار الاحد، حنا ما بعيده غير تادله يا اخوان. نتسناو نهار 15 ونتسناو نهار الجمعه الجايه ونشوفوا اشنو غيوقع في ايطاليا. قصه ديال اليوم يا اخوان ديال واحد الشاب من مدينه تورينو، قصه غريبه جدا، وبعض المرات انا اول واحد كيقول لكم ديما احتاطوا والتزموا بالتدابير لمكافحه الفيروس، منهم الماسكيرينا، منهم تعقيم اليدين وداك الشيء، باش يعني تجنبوا انه شي بوليسي يوقف عليكم يعطيكم المولطه. ولكن صراحه انا مع تطبيق القانون، ولكن هذاك الشيء اللي طرا لهذا الدري من واحد الناحيه هو خطا في واحد المساله، ومن ناحيه اخرى البوليس ثاني زادوا فيه. غنشرح لكم واش وقع. هذا السيد يا اخوان كان غادي في الموطور، صون عليه التليفون، نزل وقف الموطور، كان داير داك الكاسك اللي ماشي داك اللي كيتهز ليه ديك الزجاجه القداميه، الكاسك اللي كيكون انتغرالي كيركب كامل يعني كيغطي كلشي. قال لي محيد الكاسك هزيته، هبطت هذيك الشاربه ديال العنق، وحيت المكالمه قطعات جربت انني نتصل بها، وفي نفس الوقت وقفوا عليه البوليس يا اخوان. علاش؟ حيت ما دارش الماسكيرينا. هو بطبيعه الحال يا اخوان قال لي راني كتصايق وراني حبست يلاه دابا قيسوا المرميطه يعني الشاكمه ديال الموطور راه باقا سخونه. قال لي وراهم الماسكيرينات اللي عنده في الموطور، وقال لك ما بغاوش يسمعوا منه، وراهم كاع التليفون والمكالمات، يعني حاول انهم يقنعوهم بلا هو راه كان صايق وبلا صون عليه التليفون ونزل. وحاجه اللي مهمه قال بلا انه كان في واحد البياتسا اللي ما فيها حتى شي واحد، كان غير هوايه والنيغوسيوات سادين وكل شيء ساد. ما فهمش هو علاش تعكسوا معاه لهاد الدرجه. هما من الناحيه القانونيه قالوا ليه نتايا ما كنتيش داير الماسكيرينا او واقف، لذلك راه خاصنا نعطيوك الموطا. هما قالوا لي خاصك تنزل دير الماسكيرينا. يعني باش تعرفوا يا اخوان تطبيق القانون حتى الى درجه كيوصل، ولكن في نفس الوقت كان شويه يتعاونوا معاه. هو بطبيعه الحال ما سيناش على الفيربالي ديال البوليس، وقال لهم غنمشي نطعن فيه في المحكمه، لعل وعسى انه القاضي يشوف من جهته ويقول ليه صافي ما تخلصهاش، حيت كاين الجوديشي دي باشي اخوان اللي كطعنوا فيه في المولطات. بطبيعه الحال في هذه الحاله تستاهل الطعن. ولكن يا اخوان هذه القصه قلتها لكم باش تعرفوا بانه الالتزام ثم الالتزام بالماسكيرينا احسن حاجه، ما تخليوش البوليس من يدخل لكم. فيما يخص الحالة الوبائية في إيطاليا فهي كالآتي إخوان. عندنا تقريبا 33 ألف حالة إصابة في إيطاليا في آخر 24 ساعة. العدد الإجمالي كيفوت مليون حالة إصابة، كنتكلموا على 1,128,000، في حين العدد ديال الوفيات اليوم راه طالع بزاف يا إخوان 623، رقم كبير بزاف. العدد الإجمالي راه 42,953، في حين أنه الناس اللي تشافت في آخر 24 ساعة قل من البارح، اليوم راهم 9,090 وكيبقى رقم ممتاز جدا. في حين أنه الناس اللي كتلقى العلاج حاليا راهم 613,358، أي بزيادة ديال 23,000 شخص. العدد ديال التحاليل اليوم كيتزاد مقارنة بالأمس، اليوم 225,000، البارح كانوا 217,000. العدد ديال الناس اللي كيلقاو بوزيتيف في كل 100 تحليلة راه نزل، اليوم عندنا 14.6 في كل 100 تحليله يا اخوان. فيما يعني بخلاصه العباره كنلقاو 29 شخص في كل 200 تحليله. فيما يخص الناس اللي في الانعاش كيتزادوا ب 110 اللي هو رقم خايب، وكنوصلوا ل 3081. كنذكركم انه ايطاليا مني يعني السبيطارات ديال الانعاش عمروا لواحد الدرجه كبيره بزاف، كنوصلوا ل 4000، دابا حنا في 3081. في حين انه الناس اللي في المستشفيات راهم 29,444، والنسبه باش تزادوا اليوم يا اخوان راها 811. فيما يخص يا اخوان توزيع الحالات حسب الجهات اليوم ان شاء الله باش ما نطولوش بزاف غنقراو غير الجهات، وانتم حبسوا الفيديو وشوفوا البروفينشيا ديالكم شحال فيها من حاله. لومبارديا كتسجل 8180،
البيمونتي كتسجل 2953، الكامباني كتسجل 3166، الفينيتو 3082، إيميليا رومانيا 2428، لاتسيو 2479، التوسكانا 2507، ليغوريا 1102، سيشيليا 1487، بوليا 1332، ترنتينو التو أليجي 639، ليماركي 701، لابروتسو 662، لومبريا 515، فريولي فينيتسا جولي عندنا 572، سردينيا 416، كالابريا 376، الفالي داوستا 125، البازيليكاتا 168، وفي حين الموليزي كتسجل 71 حالة. فيما يخص الحاله في الاتحاد الاوروبي يا اخوان فهي كالاتي. غنشوفوا الارقام ديال البارح يا اخوان. ايطاليا كانت هي الاولى على حساب الاتحاد الاوروبي، كان فيها 35,000 حاله اصابه، في حين كتبع بولونيا ب 25,000، فرنسا 22,000، روسيا 20,000، الانجليز 20,000، اسبانيا 17,000، المانيا 16,000، واوكرانيا ب 10,000. في حين العدد الموتى يا اخوان كاينه فرنسا 857 حالة وفاة، إيطاليا كانت 580، في حين الإنجليز 532، إسبانيا 411، روسيا 368، وبولونيا 330. هذه هي الأرقام يا إخوان اللي كاينة حاليا في الاتحاد الأوروبي. في حين حالات العدوى في المغرب يا إخوان فهي كالآتي: في آخر 24 ساعة كنسجلوا 5461، العدد الإجمالي كيوصل وكيفوق 270,000. فيما يخص الناس اللي يعني تم الاستبعاد ديالهم اليوم راهم 16,266، الناس اللي تم الشفاء ديالهم وتشافوا اليوم الحمد لله راهم 5,000 تقريبا، كنتكلموا على 4,892، في حين العدد الإجمالي كيفوق 221,000. الناس اللي توفوا للأسف رقم كبير بزاف، 81 شخص الله يرحمهم، والعدد الإجمالي كيوصل 4,506، في حين أنه الناس اللي كتلقى العلاج حاليا راهم 44,000 حالة. توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالآتي: الدار البيضاء سطات 2246، الرباط سلاقنيطرة 1027، طنجة تطوان الحسيمة 471، الشرق 431، سوس ماسة 356، مراكش اسفي 342، بني ملا الخنيفرة 182، درعا فيلات 154، فاس مكناس 103، العيون الساقية الحمراء 67، قلمي مواد نور 45، والداخلة واد الذهب 37. بهذا يا اخوان كون وصلنا لاخر الفيديو، تهلاو في ريوسكم والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.